سلام ومرحبا بجميع متتبعي قناة فضاء المرأة مع سلمى. في هذا الفيديو سأقدم لكم إن شاء الله وصفة جد فعالة ومجربة للقضاء على السعال. السعال هو حركة فجائية تصيب الرئة نتيجة وجود جسم غريب في القصبة الهوائية أو مهاجمة فيروس القصبة الهوائية، وتقوم اللاقطات الحسية الموجودة في مجاري التنفس بإرسال محفز لجذع الدماغ عندما تشعر بوجود جسم غريب أو وجود التهاب، وهذا يؤدي إلى ردة الفعل هذه لتفعيل عضلات التنفس والحجاب الحاجز بطريقة منسقة من أجل نقل الهواء بشكل سريع وقوي إلى مجاري التنفس كردة فعل على المحفز الذي أرسلته اللاقطات. باختصار، يعتبر السعال وسيلة يستعملها الجسم لإزالة وإخراج الأجسام الغريبة أو اللعاب المخاط من الرئتين والشعاب الهوائية، والسعال بحد ذاته هو عرض وليس مرض. أسباب السعال قد تكون مرض فيروسي، التلوث، أمراض الرئة المزمنة، الارتداد المعدي المريئي، تصريف المخاط عبر الجزء الخلفي من الحلق، وأخيراً التدخين. وفي حالة الإصابة بالمرض الفيروسي، والذي يكون من الشائع جدا أن يصاحب السعال الأمراض الفيروسية مثل نزلات البرد أو الإنفلونزا، سأقدم لكم وصفة ستساعدكم على القضاء على السعال. مكوناتها اللفت مبشور وممزوج إما بالعسل أو بالسكر. فاللفت سيساعدكم على الحفاظ على صحة أعضاء الجهاز التنفسي وتحديدا الرئتين، وبالتالي الوقاية من الإصابة بالتهابات الشعب التنفسية والربو، كما يقوي المناعة ويمنح الجسم قدرة أكبر للتصدي للأمراض والعدوى الفيروسية مثل الإنفلونزا ونزلات البرد. بالنسبة لطريقة التحضير، سنبدأ بتقشير اللفت وبشره أو حكه. الآن بعد تقشير اللفت وبشره، سنضعه في وعاء يغلق بإحكام. وسنمزج معه ملعقة صغيرة من العسل الحر، ونتركه ليلة كاملة لنحصل في الأخير على شراب محلى من اللفت. تؤخذ منه ملعقة كبيرة 3 مرات في اليوم لمدة 3 أيام.
بعد مرور ليلة نحصل على هذه النتيجة. كما ترون هذا هو شراب اللفت، وهو جد فعال في معالجة السعال، وبالصحة والعافية إن شاء الله. أتمنى أن تكونوا قد استفدتم من الفيديو. إذا أعجبكم شاركوه مع أصدقائكم لتعم الفائدة، ولا تنسوا تسجيل إعجابكم والاشتراك في القناة ليصلكم كل جديد، وشكرا على المشاهدة.